أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. नमाज पढ़ने का तरीक़ा। तकबीर तहरीमा। अल्लाहु अकबर। सना। सुब्हानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। तअवुज़। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تكبير. الله أكبر. ركوع. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. تسميع. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا لك الحمد. تكبير. الله أكبر. سجدة. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. تشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.